إذا بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، أهلا في هذا البث المباشر المتعلق بدرس الاهتزازات البريمي شابيتر انتروديكسيون اي رابيل الكاتريام بارتي. إذا كنا درنا لينرجي سينيتيك لينرجي بوتنسيال. لينرجي بوتنسيال قلنا عندنا دو تيب، عندنا لينرجي بوتنسيال دو لابوزونتور وعندنا لينرجي بوتنسيال إلاستيك. دونك اليوم واش راح نشوفو؟ اليوم نشوفو إن شاء الله لو طرافاي. لو طرافاي بالعربية هو العمل. وشنو هو لو طرافاي؟ لو طرافاي هو لوسك عندنا سيستم ولا اون ماس دير ان ديبلاسمون اكس ولا دير ان ديبلاسمون انغولار تيتا تحت تأثير اون فورس، من sous l'effet d'une force لا ماس دير ان ديبلاسمون اكس، ولا sous l'effet d'un مومون عزم لا ماس تاعنا دير اون روتاسيون دو تيتا. دونك هنا لا ماس يكون عندها ان طرافاي هكذا. دونك مادام حنا عندنا لا فورس اي لو ديبلاسمون، لو طرافاي تاعنا هو ايتيغال ا لا فورس فوا لو ديبلاسمون بالنسبه لي موفمون دو ترانسلاسيون. وعندنا لو طرافاي لو مومون فوا لو ديبلاسمون انغولار بالنسبه لي موفمون دو روتاسيون. دونك كي نحبوا نشوفوا حنايا لو طرافاي ديال فورس واش راح يساوي؟ لو طرافاي نرمزو له دبليو تيغال اف fois x, la force fois le déplacement. Donc W représente le travail, F représente la force, ou X représente le déplacement. Le travail d'un moment, on a un travail d'une force ou on a un travail d'un moment. On a pour une force pour les mouvements de translation, حركات المستقيمة انسحابية، و le travail d'un moment بالنسبة للحركات الدورانية. Donc le travail d'un moment يساوي le moment العزم fois le déplacement angulaire في الزاوية θ. دونك واش راح نشوفو جماعة؟ نشوفو ان اكزومبل. سيبوزو عندنا une masse M sous l'effet d'une force F, elle se déplace avec un certain déplacement X. Donc le travail تاعنا égal F fois X. ندو un autre exemple. عندنا le pendule هذا sous l'effet d'une force F يدير un déplacement. صح، كيفاش نحسبو لا فورس هذه؟ لو طرافاي هنا يضرب حنا لا ماس تاعنا بالنسبه لا فورس كانت لا ماس هنا تحت تاثير القوه ولات هنا. دونك عندي ان سيرتان ديبلاسمون اكس هنايا اونت لي دو هذا زوج مستقيمات هذا اونت لي لين هذا صح. دونك واش راح نكتبو؟ هاو لو ديبلاسمون اكس تاعنا. دونك لو طرافاي هو اف فوا اكس. اكس تيغال كوا؟ نعاودو دائما نرجعو عندنا لو تريونغل هذاك نرسموه بستيلو. مادام عندنا ان ستيلو هنايا صح، كانت روماركيو معايا عندي لو تريونغل هذا. هنا عندي اكس، هنا عندي ال، هنا عندي تيتا، يعني هاو لو تريونغل تاعنا الحبيب. هذا هو لو تريونغل تاعنا. دونك عندي اكس وعندي ال. دونك حنا هنا واش راح يكون يا جماعة؟ اكس تاعنا ولا باش نوضحوها مليح نكتبو سينوس تيتا نورمالمون تيغال مقابل على الوتر. دونك هو اكس sur L. Donc X égale à L sinus θ اللي هو محطوط هنا. هنا pour des faibles oscillations sinus θ est égal à θ. Donc L sinus θ est égal à L θ. هذه pour القضية نتاع كيفاش خيرنا X. صح. دوكا نشوفو لو troisième exemple باش ندو دينا دو زيكزامبل على موفمون ترانسلاسيون. وميم ليكزامبل هذا دقيقة برك نقدروا ليكزامبل هذا نحلوه بلو مومون.
نقدروا هذا ليكزومبل شوفوا معايا تبعوني مليح. نبدل لا كولور نديرها اون نوار، نجيو ندير لون ستيلو، وكي ندير لو ستيلو ندير له نوار باش نكتب بها. تبعوني مليح. لو كان نحب نكتب هنا نقدر نحلو اون اوتر فاصون، نكتب دبليو ايت ايكال على مومون فوا تيتا. دونك يسوفي نجيب بون تيتا هذيك بقى لو مومون تاعنا. لو مومون تاعنا واش يساوي؟ يساوي القوة في الذراع. دونك هو اف هكذا، والذراع نتاعنا هو هذا هو. دونك هو ال سينوس دونك الذراع تاعنا هو ال، عفوا وراهي لاغون تاعنا. دونك الذراع تاعنا هو ال، القوة في الذراع تاعنا هو ال. دونك واش راح تولي لي كي نحب نخدمها بلو مومون؟ واش راح ينصار؟ راح تولي لي لو طرافاي هكذا، لو طرافاي يتيغال اف فوا ال اللي هو لو مومون فوا لونغل تيتا، يلقاو لو ميم ريزولتا هكذا، يلقاو لو ميم ريزولتا. دونك هذا اللي يتعلق كيفاش نحسبو يعني لو مومون. هذا درناه ديك بلونغل تيتا. دونك واش يبقى لنا يا جماعة؟ صح. دونك نشوفو لو تروازيام اكزومبل. عندي ان سيلندر هكذا، عندي ان سيلندر هنايا يدور بارابور او سونتر دو روتاسيون تاعو اللي جاي في لو سونتر دو غرافيتي هنايا سو لي في دان مومون ام، ويدور بان اونغل تيتا. هاو دار ان اونغل تيتا. دونك حنا باختصار لو طرافاي تاعنا هو لو مومون ابليكي فوا لونغل تيتا. انا كيما لي موتور كيما لي ماشين تورون كاع تقريبا هكذا. دونك هذا فيما يخص لو طرافاي. دوكا نروح نشوفو لا فونكسيون دو ديسيباسيون. هذه لا فونكسيون دو ديسيباسيون متعلقة بلامورتيسمون في الويد. حنا عندنا قلنا دو تيب دو فروتمون، عندنا لي فروتمون ساك وعندنا لي فروتمون في الويد. حنا في لي فيبراسيون يهمنا لي فروتمون في الويد. هذه باش تفهموها شتو باغ اكزومبل الانسان كي يكون يمشي في الماء، كي يكون يمشي بالعقل يلقى كي يكون يمشي اصلا في الماء يلقى اون فورس اوبوزونت ليه تمنعه من الحركه، يلقى اعاقه للحركه، يلقى ان امورتيسمون. صح. لو كان انت تحب تمشي بسرعه اكبر من السرعه اللي كنت تمشي بها في الاول تلقى مقاومه اكثر. دوك نعطي لكم المثال تاع التخامد، لامورتيسمون ماشي المقاومه، هذه قوه مقاومه هي اصل واحد، لكن يعني بالتخصيص اكثر بالتفصيل اكثر هو التخامد والامورتيسمون. واش معناه؟ لو كان ترمي حجره بسرعه ابتدائيه معينه وتدخل في الماء، هذه الحجره هذه تمشي مسافه معينه بهذيك السرعه ثم تحبس. لو ترميها بسرعه اكثر، هذه الحجره كانت تكون يعني لو عندنا اجهزه مثلا نقدروا نقيسوا نلقاو القوه اللي تعيقها اكثر من السرعه القديمه. دونك هذه لي فونكسيون دو ديسيباسيون ولا لي فورس دامورتيسمون هذو متعلقين بلا فيتاس دو ديفورماسيون بالنسبه لي سوليد ديفورمابل، ولا بلا فيتاس دو موفمون بالنسبه لي سوليد هذو انديفورمابل يكونوا يمشوا هكذا. المهم لا فونكسيون دو ديسيباسيون elle est proportionnelle à la vitesse كيما لو رونسور بروبورسيونيل لو ديبلاسمون. المهم دوك حنا لا فونكسيون دو ديسيباسيون تاعنا سيت اون انرجي. ديسيباسيون معناها الضياع، لانه كاين طاقه راح تضيع بسبب الاحتكاكات. ديسيبي لا ديسيباسيون هو ضياع تاع الطاقه. دونك عندي اي فونكسيون ولا انرجي دو ديسيباسيون راح تضيع بسبب لي فروتمون. لي فروتمون هذو سون كاركتيريزي بار هذا لو بارامتر سي سموه كوفيسيون d'amortissement.
معامل التخامل coefficient d'amortissement وعندي لا فيتاس او كاري. بيان سور تاع ان بوان اللي نخيروناها يقدر يكون سون دو غرافيتي يقدر يكون ان اوتر بوان صح. دونك قلنا سي هو لو كوفيسيون دامورتيسمون، قلنا في هي لا فيتاس دو ديفورماسيون، وعندنا لو سيمبول تاعو هذا هو يقدر يكون عنده كيما لو روسور، كيما البرينسيپ تاع لو روسور اللي شفناه، يقدر تكون عنده اون اكستريميتي فيكس اون اكستريميتي ليبر يعني او موفمون، ويقدر يكونوا لي دو ليبر. دونك حنا هنايا باغ اكزومبل ندو لو كا تاع عنده اون اكستريميتي فيكس اون اكستريميتي ليبر. دونك ليكستريميتي فيكس لو ديبلاسمون تاعها تيغال زيرو، ليكستريميتي ليبر تتحرك اون ديستانس اكس. دونك حنا كي نحبوا نحسبوا لا فونكسيون دو ديسبسيون ندو لي فيتاس ما ندوش لي ديبلاسمون، نكتبوا ان دومي سي لا فيتاس تاع لا بروميير اكستريميتي موان لا فيتاس تاع لا دوزيام اكستريميتي. دونك نديرو اكس بوان 1 موان اكس بوان 0 لو تو او كاري هكذا. دونك كيما لو روسور برك في لو روسور ندو دلتا اكس وفي لامورتيسمون ندو دلتا اكس بوان. دونك لو ميم برينسيپ كيما خدمنا في لو روسور اون اكستريميتي و دوز اكستريميتي نابليكوها على لامورتيسور تاعنا اللي هو دلتا في اكس بوان 0 موان اكس بوان 1 هي نفسها دلتا في صح. وحنا على بالنا بلي اكس 0 تساوي 0 دونك اكس بوان 0 تساوي 0. هو رياليتي في الحقيقه واش يبقى لنا؟ يبقى لنا ان دومي سي اكس بوان 1 او كاري. ندو ان اكزومبل جماعه، لو دوزيام اكزومبل هذا ندو لو دوز اكستريميتي ليبر. دونك هو عنده دوز اكستريميتي لي دو يعني يتحركوا. في هذه الحاله دلتا في هي اكس بوان 1 موان اكس بوان 2 او كاري ويبقاو في زوج صح. دونك نشوفوا اون ابليكاسيون باش نختموا لو كور تاع اليوم ان شاء الله. دونك هو المفيد l'application تاعنا دو une application simple. عندنا ان سيلندر يدور بارابور au centre de rotation تاعو او، ولو او هذا جاي كونفوندو متطابق مع لو سونتر دو غرافيتي. لو سيلندر هذا عنده ان ريون ار وعنده اون ماس دو ام، معناه دو فوا لا ماس ام. فاذا كان ام تيغال 1 كيلوغرام لا ماس تاع السيلندر هي 2 ام معناها 4 كيلوغرام صح. لو سيلندر تاعنا فيه ان روسور في لو بوين هذا، لا ريدور تاع لو روسور نسموها كا. لو روسور ولو سيلندر تاعنا يدير دي زوسياسيون يعني حركه ذهاب واياب ان دونغل دو تيتا. دونك المطلوب واش هو؟ كالكولي لينيرجي سينيتيك اي كالكولي لينيرجي بوتونسيال صح. شوفوا كيفاش نحسبوا الانرجي سينيتيك. حنا دوك لو كان نعاودو نرجعو نشوفوا هنا يا جماعه هذا لو موفمون هنا لو سيلندر واش من لو موفمون عنده ان موفمون دو روتاسيون بور، ما عندوش ان موفمون دو ترانسلاسيون. علاش؟ لانه لو سونتر او فيكس مسموح له الدوران برك. دونك لو سيلندر تاعنا عنده ان سول موفمون اللي هو لو موفمون دو روتاسيون. دونك في الانرجي سينيتيك واش نستعمل لو تيرم دو روتاسيون، معناها لازم نستعمل لو مومون دينيرسي. دونك ان دومي لو مومون دينيرسي بارابور او سونتر دو روتاسيون صح فوا تيتا بوان او كاري اللي هي لا فيتاس دو روتاسيون. مادام لي زوسياسيون هنا راهم تيتا دونك لا فيتاس هي تيتا بوان او كاري صح. هاو لو سيلندر تاعنا لا جيومتري نتاعو. دونك لازم نحسبوا لو مومون دينيرسي. لو مومون دينيرسي بارابور او او هو نفسه جي دونك ما نحتاجش يوغيز. دونك ان دومي فوا لا ماس دو سيلندر فوا لو ريون او كاري. لا ماس دو سيلندر هي 2 ام ولو ريون هو ار. دونك طيح لي ان دومي 2 ام ار او كاري. عجل لا ماس تاع السيلندر هي 2 ام ماشي ام صح. دونك هنا واش راح نكتبوا ان دومي جي كذا منا. دونك هنا يا جماعه عندي ان دومي 2 ام ار او كاري. شوفوا الانرجي بوتونسيال لو سيستيم تاعنا. لو سيلندر تاعنا كنعاودو نرجعوا لو سيستيم تاعنا يا جماعه. لو سيستيم تاعنا واش نشوفوا فيه؟ اسكو لو سيلندر عنده اون انرجي بوتونسيال دو لا بوزونتور؟ ما عندوش. علاش ما عندوش؟ على جال لو ريون لو سون دو غرافيتي تاع لو سيلندر نو شونج با دو هوتور، معناه ما يغيرش الارتفاع نتاعو. لو سيلندر تاعنا ما يغير حتى حاجه في الارتفاع. مادام ما كاش دلتا اش دونك لينيرجي بوتونسيال دو لا بوزونتور تولي ام جي مومون فوا دلتا اش. مي دلتا اش ايتيغال ا زيرو دونك لينيرجي بوتونسيال دو لا بوزونتور ايتيغال ا زيرو. اللي تبقى لنا الوحيده هي لينيرجي بوتونسيال الاستيك تاع لو غوسو.
نجو نشوفوا لو غوسوق تاعنا واش يصرى صح. بون الانرجي بوتونسيال تاع لو روسور هي 1 دومي كا دلتا اكس او كاري كاين هذا صح. شوفوا لو سيلندر في لا كونديسيون انيسيال في لا بوزيسيون انيسيال لا بوزيسيون ديكيليبر معناه تيتا كان يساوي زيرو ومن بعد ابري لو موفمون يدير اون سيرت روتاسيون لو سون تاعو واش صرالو صرا اون ديلاتاسيون تاع لو روسور تاعنا يتجاعد يتجبد بين ديستانس دلتا اكس. الفارق في لالونجمون تاعنا الفرق بين الوضع الابتدائي والوضع النهائي هو دلتا اكس. دونك الانرجي بوتونسيال راح تكون 1 دومي كا دلتا اكس او كاري. دونك لي سوفي نديتيرمينيو هذا دلتا اكس واش يساوي دلتا اكس واش يساوي. نجو نشوفوا بلي عندنا ان تريونغل ار تيتا دلتا اكس. دونك سينوس تيتا واش يساوي مقابل على الوتر. دونك دلتا اكس على ار. دونك دلتا اكس هو ار سينوس تيتا وهو نفسه ار تيتا. على جال عندنا دي فابل اوسياسيون. والانرجي بوتونسيال تاعنا راح تساوي 1 دومي كا ار تيتا لو تو او كاري. دونك 1 دومي كا ار او كاري تيتا او كاري. بقى لكم لو طرافاي افير اللي ان شاء الله ديروه وترجعوا للشارجي تي دي. هذا عندنا لو سيستيم هذا هكذا. المطلوب هو كالكولي لينيرجي بوتونسيال دو سيستيم وتخرجوا لا ريجيديتي ايكيفالونت تاع لو سيستيم تاعنا. دوزيام طرافاي هاو لو سيستيم عندنا هنايا والمطلوب هو كالكولي لينيرجي سينيتيك دو سيستيم وبالمقابل كي تكملوا هذه لازم تخرجوا لا ماس ايكيفالونت. دونك هذا هو لو بروميير كور. هذه لا كاتريام بارتي. دونك لهنا كملنا مع انتروداكسيون اي رابيل. الكور الجاي ان شاء الله راح يكون على لي زيكواسيون دو لاغرانج. نديروا مقدمه على لي زيكواسيون دو لاغرانج وقبل ما نديروا لي زيكواسيون دو لاغرانج نشوفوا كومون موديليزي ان سيستيم بعد نشوفوا ليكواسيون دو نيوتن اللي هي الاصل ثم نشوفوا لو باساج vers les équations de Lagrange qui sont basées sur les énergies cinétiques, l'énergie potentielle, l'énergie de dissipation et le travail. Donc هنا يخلص الكور تاع اليوم وان شاء الله في 8:30 يكون الكور تاع لي ماستر 1 موديليزاسيون سيمولاسيون دي ماشين الكتريك. اذا واش نقول لكم السلام عليكم الى الملتقى ان شاء الله.